السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على القناة. يلا فيديو ديال نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. هذا الفيديو التكملة ديال الفيديو السابق اللي فيه موديلات ديال فساتين تركيه وقفيطنات خفاف. المهم خليكم مع الموديلات. بالنسبة للناس اللي بغات شي موديل، كاين اسعار مناسبة يعني، وكاين التواصل عن طريق الواتساب، راح حط الرقم في الفيديو. شوفوا هذا فستان تركي فيه لوينات، كاين حتى في الفيديو الاولاني اللي سبقوا فيه، في هذا الزرق، كاين في الصفر، كاين حتى في الخضر. زوين هادو بالنسبة للناس اللي كيلبسوا العصري ويتلبسوا تحت العبايات. الفيديو ديال الرقم ديال الطلبة كاين في الواتساب. شوف هاد جليليبه هو تاني في اللون الاصفر. اي شكله زوين، كاين في جميع الالوان، حرير طايح، توبو طايح. شوف هاد الجليليبه حتى هي كاينه حتى هي في الوان، كاينه حتى في الابيض. شوف حتى هادي واعرة، شو الريش عندها فليت، كاينه حتى هي في الوينات، كاين هاد اللون، كاين في الزرق، كاين حتى في الفيديو الاولاني كاين في لون ثاني. هو هاد سميتو في الازرق، هي في هاد اللون هذا واعرة. هادي حتى هي اللي بالريش، خفيفة يعني بحال شي مناسبة صراحة، خفيفين وعندهم الحزام. المهم اسعار مناسبة بالنسبة اللي بغى، راه كاين رقم التليفون الطلب على الواتساب، واللي بغى موديلات اكثر راه كاين في الفيديو الاسبق. الى عجبكم غادي نحط لكم رابط الفيديو في اول تعليق او في صندوق الوصف.